السلام عليك. عندي الفرق ديال الأذان بين التليفون والكالندرية منهم فيهم صحيح؟ ما فيهم شي صحيح. هذاك ما فيه شي صحيح هذاك. المهم السؤال كيقول، كان عندي شي حاجة هنايا ما نعرف فين هي. نعم، ما فيه شي صحيح. كلشي هذاك الحصات هادو عاود الناس غيقولوا هادوك اللي اسمع، هادوك اللي كيردوا عليا. راه باقي عندي واحد الدرس نتاع اغلال، باقي غادي نرجع عليكم. عندي الببوش صافي. مني كتردوا ردونيش انا، يعني تمشي للكلام، تاخذ الكلام وترد كلام ما تقولش ما كيعرف والو، راه ما عنده والو. هذاك الكلام تاع السوق رد. هاد الحصص هادو كلشي ما صالحينش للصلاة، ما صالحينش للصلاة. واضح؟ علاش؟ لأنه الحصة داروها على حسب الفلك، داروها الفلكيين ماشي بالنظر. نعم، كيقولوا اللي شفناه وما شفناش راه ما كاينش من داكشي. فلذلك هنا الكتاب نتاع أهل الفلك، هذا اختصاصي في الفلك ومدير في القضية. شنو كيقول؟ لا نشوف واحد الكلام ديالو. اسمع شنو كيقول هنا. هذا تاع الفلك. Alors la question, il a posé la question, il a le calendrier. Les calendriers des prières sont pas la même chose. La montre et fil adhan pas la même chose. Tous ces calendriers sont pas justes. Faut pas compter sur les calendriers. Ok, tous les calendriers ont été faits sur le calcul. Il y a certains 1% un calendrier qui est bon. إذا هنا كيسأل على الحصة. كلشي هاد الحصات باطلة. ملي نقول لكم عاود باطله ما تخلعوش عاود نتوما عاود. رد اصاحبي رد. انا كنقول لك باطله وغادي نحكي لك علاش باطله. باطله علاش؟ لانها مبنيه على الحساب الفلكي، ما مبنيش على النظره الرؤيه، ما مبنياش على الرؤيه بالنسبه للفجر والعشاء. اما يا اخرين راه تاع ما عندهم مشكل، لكن بالنسبه للفجر غلط، باطله، ما تصليوش عندها. إذا نسينا ويغاس السؤال يقارك غاس الحصة غاس التوقيت في شكر قل ساعات غاس في شكر. هذا مين غاك كلشي الحصص راسينا باطلة. هذا يبقاش يعاودها باش يمارخ الشك تاع الرز العلماء الفلك الفقهاء هذا مقرنون وكي مكة وين الشيخ العثيمين وين الشيخ من باز وين توتو منين نشني غاك باطلة. صنف مخفى اعتمدوا الا ما راه الزار زيقا فوش ما ذا قباني وخا يتعرش قباني وخا يتعرش قباني. لكن صنف من غاكيني صار من غاكيني ني غاك باطله ما غا، لانه ثبنا الحساب الفلكي. النقطه عقل خاص ثبنا الحصه، ثبنا الحساب الفلكي. اما مراتني زي لاقينا كين راح نخزان كذلك قاذني وذا نغني راح نخزان قال العكس ما عندي. اذا هو يقيم والو، يقيم تاع تخزان شك اتسند شك والا جيت هذه على. اذا ثينا باطله. اذا مني كنقول لك باطله اسمع اللي غادي نقول. alors quand je te dis que cela c'est باطل écoute ce que je vais te dire. خزاد هانيتي وانيتي قضى الرئيس نقيت تقل الحصص ني يجي الجمعيه قاد تقندني الحسابات. اوكي وانيتي قناص المشروع الاسلامي لرصد الاهله يقيك الفلس الاهله. celui-là c'est spécialiste dans l'astronomie pour parler donc de Ramadan, etc., les heures et tout ça, pour faire le calendrier quoi. خزامي نقا شوف شنو كيقول هنا. هاد الرسالة غتجبروها في الانترنت. بداية الفقرة 7:3 بداية وقت صلاة الفجر والعشاء.
le commencement de la prière de Salat al-Fajr et Salat al-Isha. يقار ذانيتي مرمي كي بدا الفجار مرمي بدا العشاء. ذكر سابقا أنه وجد فلكيا وقت صلاة الفجر والعشاء يحين عندما يكون مركز الشمس منخفضا بمقدار 18 تحت الأفق. واتبع مزيان كيقول لك فلكيا أنه الفجر مني كتكون الشمس تحت الأفق ب 18 درجة. الأرض هي هادي، شوف إلا كان شي صورة هنايا، كنشوف إلا عندك شي صورة باش نوري لكم الصورة. هذا الصورة ما كايناش، كانت هنا واحد الصورة. Je cherche après une photo là pour vous montrer, mais je le vois pas ici. Je sais pas si je l'ai ici. Où est-ce qu'il est cette photo? Bon, je sais pas où est-ce qu'il est la photo. Je vais vous la montrer l'autre fois. إلا كنفتش على واحد الصورة هنايا باش نوري لكم الصورة باش تشوفوا. المهم ما جبرتهاش هنا. إذن كيقول لا ما كاينش. كيقول أنه الفجر مني كتكون يعني الشمس تحت الأفق تحت الأرض غابت 18 درجة. واضح؟ Alors qu'est-ce qu'il dit? Il dit le Fajr et l'Isha se trouvent quand le soleil est le plus bas, donc de l'horizon à 18 degrés. إذا يقال أنه الفجر العشاء كيف زي جهة النغني زي جهتها. واضح؟ يقال خصها غادي يري 18 درجة سوا داي الأفق. يعني هو ميتغاب فوق دانيتي هو 18 وني العشاء. أو قد سوا داي العشاء وني 18 الساق قبل ما تضا 18 درجة وني الفجر. واضح؟ تحت الأفق، وهذا هو المعتمد في المراجع والكتب الفلكية. Et ce calcul de 18 degrés, c'est celui-là qui est pris par la majorité des gens, des scientifiques de l'astronomie. يقارك إذن 18 درجة سوا داين الأفق ذولني إذا حساب 18 درجة ني زاك سي تقن الأغلبية العلماء يجي تحسب الحساب وانيتي. إذن كيقول أن هذا هو المعمول به وهو 18 درجة تحت الأفق، لا من جهة الغروب ولا من جهة الشرق. إلا أن بعض الدول الإسلامية تفضل استخدام زاوية أخرى. ها احنا عاود رجينا باطل. كيقول لك هنا إلا أن بعض الدول الإسلامية كدير الزاوية أخرى ما كتاخدش ب 18. إذن أمر اجتهادي. نعم. Mais il dit certains pays musulmans ne prennent pas en considération l'angle de 18 degrés. Il prend un autre angle. ما شاء الله. باطل. يقارك ولكن ذني بعض الدول الإسلامية وكسين شي 18 كسين سجن بحساب النغني. انتبه مليح. فالعديد من الجهات الإسلامية في الولايات المتحدة الأمريكية مثلا تفضل استخدام زاوية 15. يقارك ولكن ذليش الدول ولكن مثلا زي الولايات المتحدة خصين 15 ماشي 18. 18 دا خصها تفوتها تاريعة شي حاجة أطاوضا 15 هو النذر الفجر الصادق 15. Alors il dit, oui, dans certains pays musulmans, et par exemple du côté de l'Amérique latine et de l'Amérique entière, il ne prend pas 18, il prend 15. C'est-à-dire que le soleil, il est au-dessus de l'horizon à 15, pas 18. 15. 18, non.
Et alors, tu vas calculer les minutes, c'est combien? C'est presque 1 heure. Hein. Si on fait 3 minutes par degré. Et pourtant, il y en a qui disent 7 minutes entre 1 degré et 1 degré. لأن تيقارك 15 في عاود 18 وما رانكسيس الأقوال العلماء قارك الدرجة ني كلش ممكن تحسب عاود يجي قارك جار من درجة 5 يعني نغني قارك 7 إذا 15 16 17 18 في 33 تقي 7 21 مينوت إذا ندير الفرق إتزاد جيد. وفي مصر إذا قراك ذانيتينك نلاقى 15 شي حاجة تاريخ عاد وني الفجر الصادق أو الشروق يعني العشاء. وفي مصر على سبيل المثال فهم يعتمدون الزاوية 19.5. Il dit mais en Égypte il prend pas 18, il prend 19,5 encore plus bas. 19 plus bas encore. C'est-à-dire le Fajr il est déjà passé. يقال ذلك أنه كمصر غاس نحسب الزاوية 19.5. 19 ما راه نحسب جانب 19 15 شحال ذني تقريبا نازين ساعات. يقال مصر تتكسيس 19. إذن كيقول أن مصر كتاخذ بالدرجة 19 يعني تحت من 18. يعني إلا صبرنا الفرق بين 15 هنايا و 19 هنايا تقريبا نص ساعة اللي فيها الفرق بين الفجر والفجر وبين الحصة والحصة. الآن موجود الحصة، كاين الحصة تاع رمضان الفجر في 4 و 12 دقيقة وكاين الحصة في 5 الآن دابا في هذا رمضان 2020. Maintenant il y a des calendriers الفجر à 4h12 minutes. Il y a des calendriers à 4h59 à 5h presque. ذني روح الحصة من 2020 ذني الحصة ذاك ساعة الفجر 4 و12 وذني الحصة نغنمو كذلك سبونتي العلماء غاسن 4 و59 أي 5 الصباح يجا الفجر الصادق يجي بدا صنف من يقار. اسمع شنو كيقول. وفي مصر على سبيل المثال فهم يعتمدون زاوية 9.5 للفجر و17.5 للعشاء. ولكن لا يوجد حتى الآن بحث علمي لا يوجد حتى الآن بحث علمي حقيقي يبين أن بداية وقت صلاة الفجر والعشاء يحين عندما تكون قيمة الزاوية غير 18 درجة. فالزاوية 18 درجة قد تم الحصول عليها بعد دراسة عميقة أو علمية دقيقة. كيقول لك ما تماش شي الحساب يعني دقيق باش ناخدو ب 19 ولا 17 ولكن 18 يعني ديرنا واحد العام. إذا الحساب ظني ولا قطعي؟ السؤال الحساب ظني أو قطعي؟ هاك ماني غتجاوب هنا غتجاوب. الحساب الفلكي 18 درجة قطعي أم ظني؟ ما عندكم ما تقولوا، قولوا ظني وريحوا راسكم قولوا، لأنه لو كان قطعي ما يكونش فيه خلاف. هل الكسوف والخسوف فيه خلاف؟ الكسوف والخسوف كاين خلاف مع الدول، كاين خلاف في الكالندرية ما كاينش. إلا قالك الآن داروا الحساب أهل الفلك قالك الخسوف غادي يوقع من دابا 100 سنة غيوقع في الساعة كذا والدقيقة كذا وغادي يكون كامل ولا ناقص وغادي تشوفوا البلاد كذا، كتخرج هي هذيك. كيمشي الجورناليست والصحفيين في توقيت نيشان بالدقيقة بالثواني، الخسوف في 37 دقيقة و2 ثواني وهي هذيك اللي غتكون. فلذلك ولادة الهلال والخسوف والكسوف هو حساب قطعي. أما إمكانية رؤية الهلال فهو حساب ظني. من يقول لك مني أنه الهلال يتولد يعني الهلال هنا في النور نتاع الشمس خرج
وغيدير الهلال. شحال المده خصو باش نشوفوه حنا بالعينين ديك الهلال ديك الضوء، لان ملي كيكون في الضوء نتاع الشمس ما غنشوفوش. شحال خصو؟ انا كنعاود شنو واحد قال لك اسيدي 7 سوايع، واحد 4 سوايع، واحد 2 سوايع، واحد 24 ساعه عاد نشوفوه بالعينين. قال لك ابن تيميه الحساب هذا، لكن الحساب يقول لك انه الهلال ولد في الساعه كذا، هذا قطعي، لان قضيه الخسوف والكسوف ملي تلاقى الشمس مع القمر وتفرقوا. واضح؟ Alors ici il dit la question maintenant, est-ce que le calcul du calendrier de l'astronomie ici, elle est concret ou faillible? ظني وقطعي. ظني، ce n'est pas concret, ce n'est pas certain, c'est possible. Il n'y a pas quelqu'un qui va te dire que ce calcul, elle est concret. Pourquoi? Parce que s'il aurait été concret, il n'y aura pas de différence, de divergence entre 19, 17 et 15. Il y en a encore, il n'a pas cité ici, il y en a 12, il y a 14. Alors si ce calcul, il est donné, pas comme l'éclipse. L'éclipse, c'est un calcul concret. Si ils te disent maintenant, d'ici 100 ans, l'éclipse va se passer à 7h30 et 30 secondes, ça se passe comme ça. La naissance de croissant, c'est un calcul concret. Tout le monde entier, tu achètes un calendrier ici, de l'éclipse, si tu achètes un calendrier en Chine, c'est la même heure, la même minute. Où ils sont en divergence? Ils sont en divergence combien de temps que la Lune s'éloigne du Soleil pour qu'on puisse le voir à l'œil nu. Là, ils sont en divergence. 1 jour, 2 jours, 7 heures, 8 heures, 4 heures. C'est pour ça que Ibn Taymiyyah dit dans le calcul de la croissance, c'est 2 calculs. Un qui est concret, un qui n'est pas concret. Lequel? Le croissant, il est né. L'éclipse s'éloignerait du Soleil. Ça, c'est concret. Mais à quel degré doit s'éloigner du Soleil pour qu'on puisse le voir, c'est pas concret. Alors, le calendrier de la prière de l'Fajr, il est basé sur le calcul. Et ce calcul, il n'est pas concret. Pourquoi? Parce qu'il y a déjà une divergence dedans. Et la divergence dans ce calcul, c'est presque une demi-heure. Il y en a même, si on prend le 12 et le 13, c'est presque 45 minutes de différence que tu as prié avant le Fajr. إذن ثاني تمر مخسا تارد رخا نراك أنه باطل مخفي اعتمد غشاكيني باطل قاك الحساب الني باطل ماشي أنه هذا بوش حصاني شانا تيري لكن السوارخ العموم كذا سكين وفين الحساب الني والحساب الني قطعيني ظني انتبه ماشي تاسل عاود هذا يتصدز تجيف واش كافو شي ما يصغر ماني نعنى العلماء كوكيوشين التزكيه اني العلماء غرين الفلك سنين غاسن الاجازه غاسن المازوت غاسن الليسانس غاسن الدكتوراه غاسن تين موننا كيسن الفقهاء وين الشيخ العثيمين وين الشيخ بن باز وين تو منيني ارد خافي راه حسابه واش يبنى خر حساب الفلكي يعني غلا ني غير بناخ الرؤيه يبناخ الفلك نعم فما راه يبناخ الفلك الحساب اني قطعي مظني هكذا يزين نعاود قطعي تفتبوه له يدني قنتسخ فلس انك ماشي قطعي انك كوريج من غاس مرمي كي قارف جال الصديق فما راه الحساب اني ظني انتبه مليح توقيت فما راه الحساب اني ظني ماشي قطعي القطعي غير حساب الفلك وهو ولادة الهلال وهو الخسوف ذو الكسوف الخسوف ذو الكسوف والني قطعي ما راه راح تكسيد روخا ثورق تتخزاد عامي ديتاسن الكسوف ما ساعات هذه يوقع كاين مثلا الكسوف هذه يوقع 2023 هذه يوقع غا 7 والصباح و2 مينوت و30 سكوند هذه يوقع غير وقت صراحة تكسي تاورق كيشين كي جابون ما نسمع اتاف الكسوفني الخسوفني فلذلك طاحن الجورناليست طاحن غاو مكاني سروسان لاباري انسان الساعة تنات زاز نساها باغا لأنه قطع بيد الحساب اتافرو تازيري سوسات زات نتفوش الكسوفني الخسوف ولكن حسب قطعي مش عار غايك باش هادي فغز غاس هادي ضال الهلال الثاني الهلال مياني الهلال خشيت نغني
قايل عاود نسن الهلال او ني قمودني غاقولني الدار مالا مش عارف اذا سيخص انت اختلفن انك باش غادي غادي تفغزي الطو نطفوش يخص هادي بعد النهار نغني انك لا 4 سوايع 7 سوايع. اذا الامكانيه الرؤيه هو حساب ظني، لكن ولادة الهلال هو الحساب قطعي. فلذلك الشيخ ابن تيمية قال الفتاوى انك ما الانسان انك الحساب باطل كل شيء واني غاس الغلط ما غا انك لانه الحساب الفلك يتعلق نص الهلال ذاك سنين حسابات ذاك جند قطعي جند ظني. اما ولادة الهلال فهو قطعي. اما من الزاوية مغيري باش تنزل انك كوني ظني وتحسب شيء، فلذلك تعتمد خطة تنزل وصافي. واضح؟ إذا ثانيتي الحساب وانيتي الفلكي ظنيني وماشي ظني مزيان. روخا نبقى نحزج الفجار باش أتفش كير الفجار أتزجر الله أكبر أتث ظني ما تث قطعي. دابا وين غابي ديالك هذا يتاويش هذا الزج جيب ما خليش سوار غادي يغسل العلماء مرض ولاد من بازك مرض ولاد الشيخ العثيمين من بازك داو الشيخ الألباني حتى نكمل نش صافي. لا لأنه ماشي قناة الدراسة تعتمد ذا الحصة الفلكي. نعم الحساب اني الفلكي 18 14 19 ظني روح هذا تفك الزجير من مي هذاك استفد الظن الشك مس القطعي ما راه في ذاك الشك الصلاين باطله ما راه في التعقيد الله اكبر ني غاك تفد نشك اليقين غاك ايديني لا يمكن افغد السني ما راجع حتى تيني ثاني تيرو غصابي ما قا حتى تريفوز قبل الشروق غاك قاع وني دروق البدايه نسدا النهايه نسدا شك لحظه تزاد جدا غاوا مجوز ني غاواني تيقطعيتني ذا يظني انك راجع زاد جدا الساعه يجن 10 مينوت 5 مينوت ما باش تريد قل ياقي هي عمر مي غادا في الزرج اللي قالوا ياقي. واضح؟ وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اذا ما راه حساب ظني فهو باطل ماغا لانه زعما لا يحكم كي الساعه كي الزرجيتينو لانه الزرجيتينو يخساو ذاك ستيفاغ الا القطعي او غالب الظني. اما نشوى السين قاع من قانقيج ولا سيما قنايقه كلش من يتك الحصات غايزانيتي ثلاثه الحصات عرف جازانيتي وكل شيء صحاب الفلك وذانيت الفرق جرسا تقريبا 45 مينوت الفرق جرسا هذا فاش قزات جات غا البدايه لا. اذا السؤال واش الحساب الفلكي ظني ام قطعي؟ ظني. هل يجوز الإنسان أن يفقي الزجيت والتوقيت من الصلاة غاس ظني؟ لا يجوز. من شروط صحة الصلاة دخول الوقت ومثل كذا تزجر السقشيش دخل الوقت ممكن هذا تحت. واضح؟ Alors, quand on dit que le calcul de l'astronomie concernant le Fajr, c'est un calcul pas concret. واضح؟ ظني douteux. Alors maintenant, rentrer dans la prière, commencer une prière. Est-ce que tu rentres avec un doute ou quelque chose de certitude? Doute. Il n'est pas permis à un musulman de rentrer dans sa prière avec un doute que l'heure il est rentré pour prier ou pas. Il n'est pas permis. Parce que parmi les conditions que la prière soit valable, que tu es sûr et certain que l'heure il est rentré. Mais si tu rentres dans la prière et je te dis sur quel calendrier tu me dis si, c'est concret ça, c'est... Je pense. Tu penses. Sors, va t'asseoir. Car le temps, le fajr, il commence ici, il finit au lever du soleil. Tout ça se temps. Toi tu vas prier ici. D'après le calendrier, il commence ici. Tu pries là. Oui. C'est juste ça. C'est possible. Alors ne prie pas. Attends, ici au milieu. Rajoute. Il n'y a pas de problème, le soleil ne s'est pas levé. Tu es sûr et certain ici. Là, tu es dans le doute. Rentre dans la prière avec certitude. Ok. إذا مني كنقولوا أنه هذا باطل لأنه معمول على الحساب الفلكي
وهذا الحساب الفلكي نتاع الدرجة 18 و19 و17 و14 و12 هو ظني، فما لا يجوز للإنسان يدخل في الصلاة وهو مشكوك في التوقيت، الصلاة باطلة. لأنه من شروط صحة الصلاة دخول الوقت. دخول الوقت مني دارولك هو أنايا في الساعة فلانية، هذا قطعي أم ظني؟ لا ظني، لا. إذا أنت عندك الوقت هنايا من بداية الفجر الصادق هنا، وعندك قبل طلوع الشمس هنايا، يوصل لي هنا في الوسط، بلا ما تمشي انت تشوف كاع الدرجه والدرجه. قالوا لك هذه راه بين هنا وهنا، وصل لي هنا. علاش كتصلي هنا؟ لان هنا ما تقدرش تصلي. الا قلت لك هنايا واش يقين كتقول لي ما نعرف. فين يعرف انا؟ فين غتكون يقين؟ كنكون يقين هنا. ايوا مشي صلي هنا. واضح؟